هل يشترط إعلام الزوجة الأولى عند إرادة الزواج؟ فأقول من حيث الأدلة الشرعية لا يوجد ما يدل على اشتراط علم أو إخبار الزوجة الأولى بأن الزوج سيتزوج بزوجة أخرى، ولكن لا شك أنه من حسن العشرة فيما بينهما ينبغي أن يخبرها بتمهيد مسبق وبأساليب متعددة حتى لا تفاجأ بالأمر مرة واحدة، وعندئذ قد تحصل أمور لا يحمد عقباها. وكذلك بلوغها الخبر منه خير بكثير من وصول الخبر إليها من جهات متعددة، إذ بذلك يزداد الأمر صعوبة ويزداد الأمر بينهما جفوة قد تفضي إلى فراق أو نحو ذلك. والمودة بين الزوجين مطلوبة، وكلما كان من أمر يحافظ على هذه المودة فهو المطلوب فعله. فمن حيث الوجوب لا يجب، لكن من حيث حسن العشرة ودفعا لأمور قد تؤدي إلى أمور عظام فيما بين الزوجين فيحسن ذلك وينبغي ذلك أن يكون. هل عليه أو هل له أن يتزوج بزواج سري دون الإعلان عن ذلك؟ أقول الأصل الشرعي الذي يعتمد ويصح به النكاح هو أن يكون النكاح قائما على وجود ولي الأمر والبنت والزوج والموافقة بين الطرفين، الاتفاق بين الطرفين بوجود ولي أمر البنت وبوجود شاهدي عدل. فإذا تم ذلك وحصل التراضي بين الزوجين فانعقد النكاح وأصبحت المرأة بذلك زوجة له. وبعد ذلك يشرع إشهار ذلك وإعلانه بوليمة كما جاءت بذلك السنة، وكلما كان إشهار ذلك موجودا كلما كان ذلك أعظم، وهي سنة وفيه دفع لمفاسد عديدة حتى يعلم بهذا الإعلان عن زواجه ومصاحبته لفلانة في تجواله وغير ذلك. وأما إذا أراد أن لا يشهر الأمر كثيرا حتى لا يصل الخبر إنما بعدد محدود من أهل بيتها وبعض أقاربه وغير ذلك، من حيث حصول الزواج فالزواج قد تم بل بأقل من ذلك. لكن هذه المسألة تعود على المسألة الأولى، وهي أن الخبر سيصل اليوم أو غدا إلى زوجته الأولى وتحصل بذلك مفاسد عظمى. فأرى أنه في مثل هذا ينبغي على الزوج أن يكون حكيما وأن يراعي ما فيه المصلحة له ولزوجته الأولى ولما بعدها، وكذلك أمور أولاده حتى لا يتسع النزاع والشقاق ويفضي إلى الفراق والطلاق وإلى تشتت الأولاد والابتلاء بأمور كثيرة نتيجة الخلاف بين الزوجين مما له الأثر الكبير على أولادهما. هذا ما لدي حول هذا السؤال، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن أكون قد ألهمت إلى ما فيه الصواب، والحمد لله رب العالمين.